صوت العرب من القاهرة يقدم نون العرب. نون العرب. إبداعات نون العربية في كل المجالات. نون التراث، الثقافة، الفن التشكيلي. نون العرب بصحبة غادة كمال وحاتم العجمي. الإخوة والأصدقاء، أهلا ومرحبا بكم ونون العرب. في نون العرب نلقي الضوء على المبدعات العربيات في شتى المجالات: الرواية، القصة، الشعر، التراث من مصر والدول العربية وفي بلاد المهجر، فالمرأة العربية مبدعة بطبيعتها. نون العرب. الإعلامية الليبية أمل نجلاو تحصد جائزة ليبيا الدولية للإبداع والتميز فئة الصحافة. نون العرب. وفي نون العرب اليوم الشاعرة والأديبة اللبنانية المقيمة في أمريكا إخلاص فرانسيس. نون العرب. وهاجرت إخلاص فرانسيس وهي تحمل من طفولتها العديد من الذكريات، وهي ألوان الفراشات وهدير البحر وهواء الصنوبر، وكبرت وحملت معها ذلك الحلم الملون بقلم الرصاص وأجنحة الفراشات. لها العديد من الروايات والمجموعات القصصية والدواوين الشعرية، ولها مجموعة من الأعمال الأدبية تحت الطباعة. وإخلاص فرانسيس هي مؤسسة منصة زوم الإلكترونية غرفة 19 لإدارة حوارات أدبية واستضافة العديد من الأدباء والمثقفين العرب والمصريين والأجانب، وتتضمن نقاشات وقراءات نقدية للعديد من الأدباء والمثقفين. شاركت في العديد من المعارض على مستوى العالم العربي، ومنها معرض الشارقة الدولي للكتاب 2022 ومعرض القاهرة الدولي للكتاب 2020 و2022، وشاركت في مجموعة من الندوات في أتيليه القاهرة، وحصلت على مجموعة من الجوائز التكريمية تقديرا لنتاجها الأدبي. ومن هذه التكريمات: تكريم من جمعية الحفاظ على التراث المصري، تكريم من جمعية الشبان المسيحية في القاهرة، ومن مؤسسة الأهرام بالقاهرة، ومنتدى زهرات البيدر الثقافي. نون العرب. تحياتي أستاذة غادة ولكل القيمين على برنامج نون العربية من صوت العرب. إخلاص فرانسيس أديبة لبنانية من قرية علم الشعب بجنوب اللبناني. عاصرت الحرب اللبنانية طبعا بكلها من بدايتها لنهايتها، ولحد هلأ بعدها ماشية، ولكن أنا هجرت لأمريكا بعام 2004. هالحرب هيدي أثرت فيي كتير طبعا على طفولتي وشبابي وحياتي ككل، يعني مثل باقي اللبنانيين واللي بيعانوا من الحرب. حاليا أنا بشتغل بالتعليم بأمريكا، طبعا بشتغل تقريبا نص دوام، بكتب الشعر والرواية والمقال الأدبي والقصة القصيرة، يعني تقريبا شوية منوعات، بالإضافة للنقد الانطباعي، طبعا قراءات أدبية لقصص أو روايات أو شعر. بالإضافة لشغلي هيدا اللي هو نص دوام، إذا صح التعبير، يعني في عندي نشاط أدبي تطوعي بغرفة 19. غرفة 19 اللي أنشأتها من حوالي 2 تقريبا مع بداية كورونا، وهي كانت ابتدينا بمنصة زوم وتطورت صارت مجلة إلكترونية وموقع إلكتروني أيضا. فانتقلنا يعني من مرحلة لمرحلة. فإذا بدي أقدر أحكي عن النجاح، شو حققت نجاح أو كيف بلشت بداية بأكتب الشعر مثلا،
فيني أقول إنه بلشت كتابة الشعر على الفيسبوك مثل شذرات أو خواطر، وكانت تلاقي استحسان. طبعا كانت من بعد ما طلعت على أمريكا تقريبا بسنة 2005-2006، فكانت تلاقي استحسان وطورت الموهبة اشتغلت عليها طبعا. ومن كتابة الشعر انتقلت لكتابة الرواية وكتابة القصة القصيرة والمقالة الأدبية. طبعا بالنسبة للنجاح ما بعرف إذا فيني أقول هيدا نجاح أو إنجاز. طبعا أنا بحب أقول إنجاز أكتر من نجاح، لأنه ما بنقدر نقيس النجاح. مين بيعرف إذا نجح أو ما نجح؟ مين بيقدر يقيس النجاح؟ وشو هو مقياس النجاح؟ إنما الإنجاز فينا نقيسه من خلال الأشياء اللي بنعملها. يعني أنا إنجاز اللي عملته فيني قيسه هلأ من خلال اللي عملته بغرفة 19 أو من خلال اللي كتبته ونشرته، بقدر أحكي عنه بكل أريحية. ولكن النجاح بيكون كيف الآخر يعني بيطلع فينا أو كيف بيصنف النجاح. أنا بقدر أحكي عن إنجازي من خلال غرفة 19 إني بحاول أدي الدور المطلوب مني. أنا كوني كاتبة وعندي الإمكانية بفتح نافذة أمل لكل اللي حولي من الكتاب وإتاحة الفرصة للكتاب الجدد، فمن هالمنطلق بقدر أقول إني أنجزت وبنجاح من خلال العمل الجماعي، أنا وضيوفي طبعا وكل اللي استقبلتهم بالغرفة، سواء كان روائيين، شعراء أو نقاد إلى ما هنالك. طبعا الصدى اللي عملته هو صدى بيتردد وبيرجع لإلي إيجابي. من هون بعرف إني أنا أنجزت وبعرف إنه عملت وبنيت مسيرتي بالطريق الصح. هلأ من خلال غرفة 19 أنا بعمل لقاءات وحوارات مع مبدعين ومبدعات من العالم العربي كله، مش بس من لبنان. فمن الشخصيات مثلا المهمة حتى بالمجلة الإلكترونية، مش بس عبر زوم يعني، وحتى بالموقع الإلكتروني استقبلت ناس وعملت حوارات معهم. منهم مثلا السفير السابق للبنان بكندا أستاذ مسعود معلوف، كان شخصية أول عدد بالمجلة الإلكترونية، أجريت معه الحوار. واستضفت كمان يعني كتاب كبار من الحاصلين على جوائز عالمية عبر زوم، منهم الكاتب الروائي الأردني جلال برجس، والروائي الجزائري وسيم الأعرج، والروائي السوري اللي حاصل مؤخرا على جوائز كمان العويس نبيل سليمان، الشاعر السوري الكردي جميل داري. وبعالم الرواية الرقمية أيضا الأستاذ محمد سناجلة من الأردن، وزهور كرام من المغرب، والشاعر اللبناني الكبير حبيب يونس، والشاعر كمان اللبناني وأمين عام اتحاد كتاب اللبنانيين دكتور إلياس زغاب. وكمان من الوجوه النسائية كمان الروائية المصرية هلا البدري، حياة الرئيس من تونس، ومواهب كتار يعني باسمة حمود هاوية أو موهبة جديدة من لبنان. ومن ليبيا مثلا استضافت شعراء نون العرب. فمثل ما يعني قلنا أنه أنا عندي تنوع بالضيوف، من روائيين لفن تشكيلي لموسيقى. فكمان استضفنا بعيد الموسيقى القائم على المتحف الموسيقى بلبنان الأستاذ وليد خويس. فهيدي اللقاءات هيدي أنا بعملها لتعريف الآخر بالآخر، يعني لتعريف هالشخص بالآخر والاطلاع على فكره. وأيضا في عندي حضور مثلا من الجامعة اللبنانية، طلاب كلية الأداب، فهول بيستفيدوا بهالناحية هيدي، بيكونوا حاضرين، بيكون لهم مثل محاضرات يعني عم يحضروها حتى يستفيدوا ويتعلموا من هالكتاب الكبار وياخدوا ملاحظات ويسألوا. وكان لنا طبعا لقاء خاص معهم مع طلاب الجامعة اللبنانية مع المواهب، وخصصنا يوم لهم مع الشعر. هواة الشعر بعثوا لنا نماذج من شعرهم وأنا عرضتها على شعراء وعلى نقاد، وكان في التفات كبيرة لهم. عملنا مثل سيمينار صغير ليوم واحد طبعا، وعم نتطلع لنعمل سيمينار أكبر من هيك على صعيد عربي جامع
هيدي الإنجازات بقدر أقول هي النجاح، إنه أنا عم بفتح نافذة للهواة، بالنسبة للهواة اللي عندهم بذرة إبداعات، بذرة الإبداع، حتى يتعرفوا على الآخر والآخر يعرفهم، حتى هالمواهب جديدة تشوف النور وتطلع للنور. وطبعا بستضيف يعني ناس من كل الأنواع الشعر والرواية مثل ما قلنا والنقاد. وحاليا غرفة 19 صارت أبعد من منصة زوم ولقاءات عبر الهواء والفضاء الافتراضي، بالرغم من أهميتها طبعا واللقاء المباشر مع الآخر. في عنا نشر المجلة، فيها كمان بننشر المواهب الجديدة والشابة، وحتى أطفال، يعني عنا أطفال بيكتبوا بالمجلة، عنا مواهب أقلام شابة بتكتب بالمجلة، كلها مواهب جديدة. وهي هيدي المجلة ثقافية اجتماعية فنية إلكترونية طبعا، وموقع رسمي مسجل لغرفة 19. من الأشياء جديدة هلأ بغرفة 19 حاليا عم نعمل بالمجلة على تكريم شخصية من الوطن العربي طبعا. وهذه الشخصية اللي ابتدينا فيها هي الناقدة اللبنانية الكاتبة يمنى العيد. ومثل ما بنعرف نحن الدكتورة يمنى العيد قد قدمت للأدب العربي وللمكتبة العربية كتب وكرمت يعني مرارا، فبتستحق منا الاحتفاء البالغ، لأنه يعني هول الناس بيستحقوا منا احتفاء فيهم للمجهود الكبير اللي بذلوه وقدموه للمكتبة العربية بنتاجهم الأدبي، وكان لها بصمتها الدكتورة يمنى العيد، وبتستحق منا أنه نكرمها. ومش بس أنه رح يكون في لها تكريم بالمجلة، نخصص ملف خاص فيها بالمجلة، ولكن تخطى العمل حتى يكون كتاب رح يصدر حول الكاتبة والناقدة الدكتورة يمنى العيد. فإذا رح يكون ملف خاص فيها بالمجلة، بالإضافة إلى كتاب عنا ورقي يطبع. وطبعا في عنا برنامج غني رح يعلن عنه بحينه بالغرفة 19 حول تكريم شخصيات أدبية وقامات أدبية وفنية وثقافية بالعالم العربي بنشاطات أبعد ولقاءات ومجلة وموقع. طبعا كلهم هولي نوافذ لنشر الأدب ونافذة لجيل الكتاب الجدد حتى يطلعوا للنور مثل ما قلنا، لأنه في كتير صعوبات هلأ وفي منافسة بالوسط الأدبي، مش الكل بياخدوا فرصهم، وأنا بحاول أن يكون فرصة للمواهب الحقيقية. ومن هون بقدر أقول أنه أنا أنجزت، وبقدر أقول أنه هيدا الإنجاز هو النجاح بحد ذاته. نون العرب، لأنه كل شيء أنا عندي بيتمحور حول الإنسان، فالإنسان هو محور كل ما أفعل، الآخر، وجوده، التواصل مع فكره، نشر الجمال بكل أشكاله. بيكفي قد فرقتنا الحروب، قد فرقتنا المشاكل. خلي هلأ المحبة والجمال والكلمة الحلوة تجمع شتاتنا من جديد، نتجمع كلنا حول الأدب، حول الثقافة الأدبية اللي بترتقي بالمجتمعات، اللي بترتقي فينا. وأعتقد هيدا هو الإنجاز الأكبر اللي بفتخر فيه، هو نشر المحبة والجمال دون أي مقابل مادي، كله تطوعي أنا والإكيب اللي بيشتغل معي. الإنتاجات الأدبية الخاصة فيني، أنا عندي إنتاج أدبي يعني بفتخر فيه مع تواضعه، ديوان شعر وأمضي في جنوني اللي هو صدر بال2020، مرفق الحكايات اللي هي مجموعة قصصية قصيرة مشترك طبعا وعلى مرمى قبلة، هو مجموعة قصصية مؤلفة من 28 قصة قصيرة، هيدا من تأليفي أنا كامل، صدر بسنة 2020. رواية رغبات مهشمة صدرت سنة 2019. وأيضا ديوان حين يزهر الورد، كتاب إلكتروني عبارة عن حواريات مع الشاعر السوري معروف عزار، صدر بال2018. وعندي العشق المقدس، وهو بتناول 20 شخصية من الكتاب المقدس، صدر بال2022. وأيضا عندي كتب تحت الطبع، مجموعة قصصية هي ظل النعناع،
وعدة كتب مشتركة مع كتاب آخرين، مثلا نفحات من العمر مشترك، كوفيد-19 الجائحة، ظلالة تنويعات فيها إبداعية بأقلام عربية، ومجموعة من المقالات والشعر وقصص قصيرة مشتركة أيضا، وطن النجوم اللي هو ديوان شعر قصائد حب إلى بيروت، ديوان شعر مشترك وهيدا كنت أنا المشرفة عليه، صدر بعد انفجار بيروت مرفأ بيروت، وأيضا حكايات العمر ديوان قصائد مشترك، بالإضافة أني أنا بكتب مقالات اجتماعية وثقافية وقراءات أدبية بنشرها بمواقع إلكترونية وورقية عديدة. طبعا شاركت بالعديد من الأمسيات الأدبية بعدة منتديات، بالإضافة للعديد من المقابلات والتلفزيونية والإذاعية. دير حوارات أدبية عبر المنصات الإلكترونية من غرفة 19 الخاصة فيني، وبعدة منتديات أخرى منهم طبعا منتدى بيت المثقفين العرب، وبتتضمن نقاشات وقراءات نقدية لعديد من الأدباء والمثقفين. مجلة إلكترونية أنا رئيسة تحريرها، ونلت العديد من الجوائز التكريمية تقديرا للنتاج الأدبي عندي، منها على سبيل المثال جمعية الحفاظ على التراث المصري، جمعية الشبان المسيحية بالقاهرة، ومؤسسة الأهرام بالقاهرة، وجوائز أخرى نلتها بدبي. شكرا كثير لك أستاذي غادة، شكرا على هالبرنامج، وبتمنى لك التوفيق مع نون العربية، وأنت واحدة من هولي النون العربية الناجحة. شكرا لصوت العرب اللي هو صوت كل العرب اللي دايما بيجمعنا تحت مظلة العرب. نون العرب بصحبة غادة كمال وحاتم العجمي.